عليكم متابعينا الكرام، متابعي معمل ومعرض موبيليات الشمري. رجعنا وياكم بالموديل الثاني الخاص بالموديلات، يكون ضمن سنة 2023. هذا الموديل الثاني موديل دالي، نجارة عراقية خاصة بمعمل ومعرض موبيليات الشمري. الوجه مال الكنتور يكون CNC 12 ملم، داخل الكنتور يكون صاج طبيعي 4 ملم، قواعد بلوك، الظهر چرچوبة. هذا الموديل يتكون من 10 قطع. نجي نشرح على اول قطعه اللي هو الكنتور. مبدئيا قياسات الكنتور: عرض الكنتور 3 امتار و35، ارتفاعه 270، زاوية الملابس تكون 115 بارتفاع الكنتور، مجموع كنتور وزاويه يكون 4 امتار و45. مبدئيا الكنتور يكون الملحق ماله داخلي، يكون بهالشكل هذا. هنا رفوف عدد 2 وخانات عدد 3. ارضية الكنتور يكون بلوك بورد 18، ظهر الكنتور يكون چرچوبه، داخل الكنتور هذا كله يكون صاج طبيعي، الوجه ماله يكون CNC 12 ملم. نجي على الخانة الثانية، يكون رف وجواها بوري علاقة، نقدر نقطعها حسب طلبكم ورغبتكم. الخانة ما قبل الاخيرة تكون بهالشكل هذا، رف وجوا بوري علاقة، كذلك نقدر نقطعها حسب طلبكم. اما الخانة الاخيرة فتكون رفوف عدد 2 وخانات عدد 3 بهالشكل هذا. زاوية الملابس تكون تقطيعها الداخلي، هنا رف وجوا بوري تعلاقه. نجي على الچربايه وملحقاتها. الچربايه تتكون من عالي وناصي وكومديات عدد 2 ايمن وايسر، كل كومدي يحتوي على مجرات عدد 2، يكون بهالشكل هذا. وهذا العالي مالتها كله يكون نقوش CNC. اما الناصي مالتها فعباره عن شازلون قلاب لخزن الملابس. كومدي الجزامه يحتوي على ابواب عدد 2، تكون بهالشكل هذا. ميز التواليت يحتوي على مجرات عدد 3 وكومديات عدد 2 ايمن او ايسر، يكون بهالشكل هذا. طبعا سعر هذا الموديل يكون 2,750,000 فقط، شامل الشد والنقل مجاني الى جميع محافظات العراق. اللي حاب يحجز على هذا الموديل يرسل اسمه الثلاثي والعنوان والرقم، ويتم التسليم خلال 24 ساعة. باقي عندنا موديلين خلال هذا الاسبوع ان شاء الله راح ننزل لكم اياه بعد هذا الموديل. العنوان واسط العزيزية، الشارع العام، مجاور محطة وقود الدرزي. انه خدمة الشد والنقل مجاني الى جميع محافظات العراق.